السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معنا في قناة عالم كبير. هذا النهار ان شاء الله غادي ندير معكم واحد الغديوه زوينة زوينة بزاف، خفيفة وظريفه. هاد الغديوه هذه كنحتاجو فيها واحد نص كيلو ديال البطاطا، كنحتاجو واحد هذه ديال الكاشير غير ديك الصغيرة، الزيتون مقطع، كنحتاجو واحد الفلفله حلوة، كنحتاجو الفرماج محكوك، 3 ديال البيضات، نص كاس ديال الزيت الا ربع، شوية ديال البزار وشوية ديال الملحة، وكنحتاجو واحد مطيشه هذيك ديال الاولا، واحد الطاسه ديال الحوت ديال الطون. على بركة الله غادي نحكوا هاد البطاطا الاول، غادي نحاولوا نحكوا هاد البطاطا كاملة. يعني خفيفة وكات فيها داكشي كلشي اللي كيعجب الدراري الصغار، وكتوجد دغيا في الدقائق، كتحتاج شي بزاف ديال الوقت وكتحتاج شي بزاف ديال الطياب. حكينا بطاطا ديالنا غادي نحاولوا نعصروها من داك الماء مزيان، وغادي نديروها في واحد المول اللي غادي نخلطوا فيها، خصوش يبقى فيها الماء. صافي كنزيدوا عليها الفلفله حلوة، كنزيدوا عليه الكاشير، وكندير واحد شوية ديال الزيت، كنخلي غير باش ندير المقله. صافي كندير واحد شوية ديال البزار وشوية ديال الملح، البزار على حسب الذوق، كنديروا شوية ديال الملحة، صافي كنهرسوا عليها البيض. وغادي نديروا المقله ديالنا باش تسخن، يعني المقله تكون ما كتلصقش. صافي غادي نحاولوا نخلطوا هذا الشيء مزيان. المقله ديالنا راها سخنات، دابا غادي نخوي على هذاك الخليط كامل، وغادي نحاولوا نسرحوه. بالطريقة هذه، ونقصوا عليها البوطه ونخليوها طيب. صافي المقله ديالنا راها بدات كطيب، دابا راه غادي نقلبها بواحد المغطى، وغادي نقلبوها بهذه الطريقة هذه، ونردها ثاني المقله على هذه الجهة الاخرى. صافي هنا غادي ندير لها نسرحي عليها الطوماطيش، نسرحها مزيان. غادي ندير الزيتون اللي كنا خلينا، يعني صدقوني كتجي واعرة واعرة واعرة، غير جربوها غادي تعجبكم. وغادي ندير عليها الطوم، صافي وندير نزيد عليها الفرماج. صافي غادي نغطيوها واحد 5 دقائق على ما يذوب لنا الفرماج وطيب من التحت. صافي ونطفيو عليه. الغديوه ديالنا نتوما شفتوا كيفاش جات، راه جات رطبه وجات هشيشه وجات زوينة ومنفوخه. هانتوما شفتوا كيفاش جات، راه غادي نقطع واحد الطيف باش تشوفوا كيفاش جات. هانتوما شفتوا كيفاش جات. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتبارطاجيو مع اخوتكم وديروا لنا لايك باش ديما يوصلكم الجديد، وما تنساوش تدعمونا وتكتبوا لنا شي تعليق زوين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.